خواتاتي عندي الخيط مبرم على الشعرات، ما تخدموش بيه يكون غليظ، خدموا به دائما يكون رقيق باش تجيكم الخدمة مزيانه. هنايا غادي نثبت الخيط في الثوب وغادي نجينا فوق هاد الخويط هذا وغادي ندير 3 لويات وغادي نرجع خواتاتي هنايا وغادي ندير عقده ونعاود نرجع ونعمر في الثوب ونجي هنايا فوق هاد الخيط هذا وندير 3 لويات كيف بحال المرة الاولى. تنجي هنايا فوق هاد الراس هذا وندير كذلك 3 لويات، طريقه سهلة خواتاتي. وغادي نرجع هنايا وتندير عقده وغادي نرجع نزيد العقدة الثانية. هنايا غادي نرجع وغادي نجي نعمر في الثوب. هنايا بعد ما عمرت في الثوب غادي نرجع هنايا وغادي نعمر غرزه وغادي نقلب الخيط للاتجاه التحتاني وغادي نبدا الحبيك. طريقه سهلة خواتاتي. وهاد الطريس هذا واخا حتى البنات ما يكونوش يعرفوا الراندا يمكن لهم يخدموه غير بالتلاوي، الطريقة ديالو سهلة. والبنات اللي بغاو الدريس ديالهم يجيهم كبير شوية الحجم على هذا، يمكن لهم يديروا الضرس يديروه معوض على 2 مرات، نخدموا على 3 عاد باش كنبداو نديرو في الحبيك. انا خواتاتي نتمنى تكونوا استفدتوا معايا من هذا الدرس هذا وهاد الضريس هذا. يمكن لكم تدخلوا في القفطان او في الجلابه، فاش ما بغيتو تدخلوا. حتى المبتدئات اللي ما كيعرفوش الراندا راه يمكن لهم يخدموا، حيت ساهل غير بالتلاوي وبالحبيك، الخدمة ديالو ساهله خواتاتي. ونتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا. انا غادي نبقى مستمرة في الخدمة.